مراتك بتخونك. دي حقيقة. حد بيقول انه اكتشف ان مراته بتخونه من الموبايل بتاعها، وعمل سكرين شوت وعايز يرفع عليها قضية. طيب انا بقول ان انا قبل كده عملت فيديو اسمه جوزك بيخونك، لكن انا شخصيا وقع الكلمة عليا مراتك بتخونك، وقع الكلمة عليا كبير قوي، رغم ان الذنب واحد على فكرة. لان انا بتكلم عن الخيانة، مش عن انه هيتجوز على مراته. ذنب الراجل اللي بيخون مراته زي ذنب الست اللي بتخون جوزها، ولكن احنا واقع الكلمة علينا اسوأ بكتير لما بنقول الست بتخون جوزها. ومش بس كده، هو فعلا فعلا هناك فرق. طيب ايه الفرق غير بقى المجتمع والناس والكلام ده كله؟ ايه الفرق لما الراجل يعرف واحدة تانية غير مراته، وان الست تعرف واحد تاني غير جوزها؟ لا، هو الراجل قلبه زي قلب البطيخة، تسع 100 بذرة. فلما يعرف واحدة تانية دي بتكون تفاصيل، ويكون بيحب مراته عادي جدا. وده بنقرص ودنه وبنأدبه ويرجع تاني لمراته عادي، ممكن لو ما كانش متكرر العلاقات، يعني لو كانت غلطة وحصلت. أما الست طالما عرفت واحد تاني غير جوزها، لا دي بتكره جوزها. الست قلبها زي المانجا، لا يسع إلا بذرة واحدة. فهي طالما عرفت واحد تاني غير جوزها لا يمكن تكون بتحب جوزها، وطالما جوزها عرف لا يمكن يغفر لها. فهنا لازم تتطلق فعلا. هنا الوضع مختلف تماما. وانا بستغرب قوي، يعني الست حضرتك انت ممكن تطلبي الطلاق. لو جوزك يعني سخيف قوي وما بيطلقكيش، انت ممكن تخلعيه، ممكن تعملي اي اوبشن تاني غير انك تخوني جوزك وتعملي وتنزلي بنفسك لهذا المستوى. ده غير ان الراجل اللي بيكلمك ده بنسبة مليون في المية هو اساسا مش بيحترمك، وهو اساسا باصص ليكي بصة وحشة جدا جدا جدا. فانا بستغرب ان كتير، على فكرة كتير بسمع ان الست بتكلم حد غير جوزها، ودي حاجة مستحدثة الحقيقة علينا قوي، ومعرفش سببها ايه بصراحة. وملهاش مبرر ايا كان السبب. لكن انا بقول لهذا الزوج اللي بيقول ان هو هيرفع قضيه على مراته، حضرتك انت مش بتفضحها لوحدها، انت بتفضح نفسك. شكلك وحش لما ترفع قضيه على مراتك لهذا السبب، انها بتعمل شات مع واحد تاني وبتاع، شكلك وحش. ده غير ان ولادك، هو بيقول ان عنده 3 ولاد، فغير ان ولادك لا، ما ينفعش خالص، ما ينفعش خالص يتعرف ان مامتهم حاجه زي كده للناس وللمجتمع وكده. انت كده بتوصم بنتك وصمة عار مدى حياتها وهي ملهاش ذنب. ده غير اهلها، مامتها، باباها، اخواتها، اختها. انت كده بتضر ناس كتيرة جدا جدا. فانت تقدر تطلقها بالمعروف، وتراعي ولادك وتشوف ولادك وتشوف نفسك. مفيش داعي للفضايح، لا داعي للفضايح.